أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البروج مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه هو يبدئ إنه هو يبدئ إنه هو يبدئ ويعيد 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 إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود وهو الغفور الودود وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد فعال لما يريد فعال لما يريد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود حديث الجنود حديث الجنود هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود فرعون وثمود فرعون وثمود بل الذين كفروا بل الذين كفروا بل الذين كفروا في تكذيب في تكذيب في تكذيب بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد قرآن مجيد قرآن مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ في لوح محفوظ في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم.